يسعد صباح الدكتورة. صباح النور. صحة على القهوة. شكرا. دكتورة، هل مسموح للمرأة الحامل إنه تشرب شاي أو قهوة؟ إيه، كثير يسألونا النساء الحوامل إنه تقدر تشرب قهوة أو شاي، يعني تعتبر من المنبهات. ما ضرر، ممكن تشرب فنجان قهوة الصبح أو كوبة شاي تقريبا 250 مل. أكثر من عندنا ما ننصح، لأن تعرفون هو منبه ممكن يقلل امتصاص الحديد والفيتامينات في الجسم، وممكن يسبب لها أرق بالليل وما تقدر تنام. فالمسموح من عنده ممكن تشرب الصبح فقط الفنجان القهوة مالتها. شكرا للمعلومة دكتورة. شكرا.